قبسات أدبية، برنامج يومي يكتبه ويقدمه خالد سعود الزيد. أيها المستمع الكريم، طابت أوقاتك. نحن الآن على بساط ابن الفارض رحمه الله. إن شعر ابن الفارض كان إنجيل جيل. قال في فائيته المشهورة: قلبي يحدثني بأنك متلفي، روحي فداك عرفت أم لم تعرفي، لم أقض حق هواك إن كنت الذي لم أقض فيه، أسا ومثلي من يفي، ما لي سوى روحي بجاسر، وباذل نفسه في حب من يهواه ليس بمسرف، فلئن رضيت بها فقد أسعفتني يا خيبة المسعى إذا لم تسعفي. يا مانعي طيب المنام ومانحي ثوب السقام به ووجد المتلف، عطفا على رمقي وما أبقيت لي من جسمي المضنى وقلبي المدنف، فالوجد باق والوصال مماطل، والصبر فان واللقاء مسوف، لم أخل من حسد عليك فلا تضع سهري بتشنيع الخيال المرجف، واسأل نجوم الليل هل زار الكرى جفني، وكيف يزور من لم يعرف، لا غرو إن شحت بغمض جفونها عيني وسحت بالدموع الذرف، وبما جرى في موقف التوديع من ألم النوى شاهدت هول الموقف، إن لم يكن وصل لديك فعد به أملي وماطل إن وعدت ولا تفي. يوتيوب بجاسر. فالمطلب منك لدي إن عز الوفا يحلو كوصل من حبيب مسعف، أهفو لأنفاس النسيم تعلة ولوجه من نقلت شذاه تشوفي، فلعل نار جوانحي يهبو بها أن تنطفي وأود أن لا تنطفي، فلعل نار جوانحي بهبوبها أن تنطفي وأود أن لا تنطفي، يا أهل ودي أنتم أملي ومن ناداكم يا أهل ودي قد كفي. عودوا لما كنتم عليه من الوفاء كرما فإني ذلك الخل الوفي، وحياتكم قسما وفي عمري
بغير حياتكم لم أحلف، لو أن روحي في يدي ووهبتها لمبشري بقدومكم لم أنصف. لا تحسبوني في الهوى متصنعا، كلفي بكم خلق بغير تكلف. أخفيت حبكم فأخفاني أسى، حتى لعمري كدت عني أختفي. وكتمته عني يوتيوب فلو بوجاسر. أبديته لوجدته أخفى من اللطف الخفي. ولقد أقول لمن تحرش بالهوى، عرضت نفسك للبلاء فاستهدفي. أنت القتيل، أنت القتيل بأي من أحببته، فاختر لنفسك في الهوى من تصطفي. قل للعذول أطلت لومي طامعا، إن الملام عن الهوى مستوقفي. دع عنك تعنيفي وذق طعم الهوى، فإذا عشقت فبعد ذلك عنفي. برح الخفاء بحب من لو في الدجى سفر اللثام، لقلت يا بدر اختفي. وإن اكتفى غيري بطيف خياله، فأنا الذي بوصاله لا أكتفي. وقفا عليه محبتي ولمحنتي، بأقل من تلفي به لا أشتفي. وهو أليتي، وكفى به قسما أكاد أجله كالمصحف. لو قال تيها انقف على جمر القضاء، لوقفت ممتثلا ولم أتوقف. أو كان من يرضى بخدي موطئا، لوضعته أرضا ولم أستنكف. لا تنكروا شغفي بما يرضى، وإن هو بالوصال علي لم يتعطف. غلب الهوى فأطعت أمر صبابتي، من حيث فيه عصيت نهي معنف. مني له ذل الخضوع، ومنه لي عز المنوع، وقوة المستضعف. ألف الصدود ولي فؤاد، لم يزل مذ كنت غير وداده لم يألف. يا ماء ميلح كل ما يرضى به، ورضابه يا ماء أحيلاه بفي. لو أسمع يعقوب ذكر ملاحة في وجهه، نسي الجمال اليوسف. أو لو رآه عائدا أيوب في سنة الكرى قدما من البلوى شفي. كل البدور إذا تجلى مقبلا تصبو إليه، وكل قد أهيف. إن قلت عندي فيك كل صبابة، قال الملاحة لي وكل الحسن في. كملت محاسنه فلو أهدى السنا للبدر، عند تمامه لم يخسف. وعلى تفنن وصفيه بحسنه يفنى الزمان، وفيه ما لم يوصف. ولقد صرفت لحبه كلي على يد حسنه، فحمدت حسن تصرفي. فالعين تهوى صورة الحسن التي روحي بها تصبو إلى معنى خفي. أسعد أخي وغنني بحديثه، وانثر على سمعي حلاه وشنفي. لأرى بعين السمع شاهد حسنه معنى، فأتحفني بذاك وشرفي. يا أخت سعد من حبيبي جيتني برسالة أديتها بتلطف. فسمعت ما لم تسمعي، ونظرت ما لم تنظري، وعرفت ما لم تعرفي. إن زار يوما يا حشايا تقطعي كلفا به، أو سار يا عين اذرفي. ما للنوى ذنب ومن أهوى معي، إن غاب عن إنسان عيني فهو في.
المستمع الكريم، وإلى حديث آخر وقصيدة أخرى إن شاء الله.